مابقيناش بزاف باش نوصلوا للحظه المنتظره لتسليم الشواهد ديال التخرج. من قبل ما نطلب من لاراباس التفضل تقديم كلمه للاباء. السلام عليكم. اول حاجه بديتكم تنوضوا كاملين تصفوا على الاباء ديالكم. الصراحه كنت نوجد واحد السبيش باش نقولوا، ولكن هكا من الاورغانيزاسيون ما قدرت نوجدوا والو. مي بون كما قال واحد السيد كان تاع قبل مني في لي زيفون بحال هكا ما خصناش نوجدوا، خصنا نقولوا اللي في قلبنا. هو نتايا صفوا البدري. هذا الفيديو هذه كانت فكره باش اننا ندير واحد لوماج لي بارون ديالنا اللي كيما عطينا الاوماج لهاد ليكول، عطينا الاوماج ديال لي بروفيسور ديالنا اللي عاونونا مده 5 سنين باش نكتسبوا بزاف ديال المهارات. فمن الضروري اننا نعطيو لوماج لي بارون اللي ملي خلقنا وهما واقفين جنبنا، ما عمرهم ما خلاونا حتى لحظه، عاشوا معنا جميع المشاكل، جميع انواع الفرح، جميع انواع الغضب، وقفونا من السنه الاولى في الابتدائي حتى اليوم حنا كناخذوا هذا الدبلوم. هذا الدبلوم اللي خدينا اليوم ما خديناش لينا صراحه، هذا الدبلوم خديناه اليوم هما من الدرجه الاولى حيت هما اللي ضربوا معنا تمام. فالام والاب ديالنا هما اللي كانوا كيصغروا اللي كنا حنا في البريباراسيون ديال الامتحانات. كاينين بعض الاباء ولا بعض الامهات اللي كانوا كيجيو عند الوالدين ديالهم هنايا وكيجلسوا معاهم في الدار ملي كتكون لا بريباراسيون كيوجدوا لهم الماكله وكيوجدوا لهم كلشي ديالهم. تفيقات عليهم. الدبلوم ديال اليوم هو اوماج ديال لي بارون ديالنا، اوماج ديال لي بارون اللي عطاو بزاف ديال الحاجات باش حنا نكونوا اليوم في المرتبه ونزيدوا المراتب قدام. اليوم عطاونا ديبلوم، ولكن قبل ما عطاونا الدبلوم عطاونا حياه. هاد الدبلوم هذا هاد ليكول حنايا ملي دخلنا حنا كنعرفوا حنا كيقولوا لنا كومون فالوريزي مي الدبلوم ما كيتفالوريزاش بالنسبه لخصنا بوطونسيال كون هاد ليكول، ولكن يفالوريزا بشي 5 ans اللي دوزنا هنايا بالبكا والدموع وكلشي ديالنا. هاد الدبلوم كيتفالوريزا بحاجه وحده هي انك ملي كتكون باك ومن باك ضحكان اليوم. هذا هو الدبلوم، هذيك هي الفرحه. لا فالور ديال هاد الدبلوم تخسر فيها بزاف ديال الحاجات. الا جينا ندير واحد دي بيلون غير باش نعرفوا الدبلوم شحال ساوي فمعنا ما غادي نقدروا نكملوا. هاد الدبلوم كاين الاب والام اللي خسروا فيه فلوس، كاين اللي خسروا فيه ترونسبور، وكاين درجات اللي خسروا فيه حياتهم. فبزاف ديال الطلبه اليوم جايين وكانوا هذه 3 سنين ولا 4 سنين كيقول بان انا غنجي اليوم وغنجي معايا الوالد والوالده باش نفرحوا معاه، ولكن مالوغوزمون سوا كيجي الوالد سوا كيجي الوالد. حنا اليوم كنهضروا على الدبلوم جميع الاباء اللي حاضرين معنا في هذه الساحه، واخا هذه الساحه ما قدرش تسمع ب 1300 بينا ولا اكثر، وبزاف ديال الناس بقاو واقفين ولكن بقاو صابرين معنا هذه المده كامله غير باش يشوفوا الفرحه ديال ولادهم. وكنهديهم ايضا الاباء والامهات ديالنا اللي فوق 7 سماوات. هذه هي الفرحه اللي كيتسناو واللي كنا كنتسناو اننا نبارطاجيو معاها، ولكن الله بغاهم والله دار. شكرا بزاف لكم، شكرا بزاف لهذه الدراسه اللي علمتنا بزاف ديال الحاجات ما عمرنا ما نقدر نساوهم. واخا دوزنا فيها بزاف ديال الحاجات خايبين ولكن دوزنا فيها اكثر من الحاجات مزيانين. وغدا ولا بعد غدا ملي غنتلاقاو باش نتفكروا هاد ليكول ما غنتفكروش لي غتخافاض، ما غنتفكروش لي كريدي، غنتفكروا احسن حاجه اللي دوزنا 5 سنين. غنتفكروا ان هاد ليكول هادي فيها ناس من جميع مناطق المغرب، فيها ناس من جميع الدول الافريقيه. 321 فكر تجمع في هاد ليكول، 321 عقليه، 321 لهجه ولغه. هاد ليكول هادي الطلبه ديالها من احسن ما انجب هاد البلد، وهاد البلد خصو يكون فخور حيت عنده بحال هاد الناس ديالهم.
ميساج غنعطيه الاباء وغنعطيه الاساتذه وغنعطيه لهذه المدرسه. هاد الناس هادو هما الناس ديال الغد، هما اللي غيبنوا هذا المغرب، وبلا بيهم المغرب ما كيسوى والو، حيت المغرب هو الشباب ديالو. هذه ماشي هضره ديال انتخابات، هذه هضره ديال شباب اللي واعي بالمسؤوليه اللي كتسناه غدا، حيت غدا غادي تخرج من اللبسه ديال الطالب وغتدخل في اللبسه ديال واحد داخل لو موند بروفيسيونيل. هاد الطلبه هادو مده 5 سنين ندموا بزاف ديال لي زاكتيفيتي اللي تعرفوا على المستوى الجهوي وعلى المستوى الدولي. هاد الطلبه ندموا الفيستيفال ناسيونال انترناسيونال دو تياتر يونيفرسيتير، وتحيه لازو. هاد الطلبه كانوا كينضموا لاف دي اف، تحيه للتضامن واي سي اف وبزاف ديال لي كلوب. هاد الطلبه نضموا بروميي هولي لاند في المغرب، تحيه للناس ديال اناكتي. الطلبه نضموا بزاف ديال الحاجات، تقلت المعرفه ديالهم وتقلت التجارب ديالهم. واليوم خصكم تكونوا فخورين حيت كتخرجوا واحد الفوج اللي فيه احسن وانبغ الطلبه اللي كاينين في المغرب. باش كتكون نابغه فماشي غير النقطه اللي كتجي في الامتحان، ولكن حتى في الطريقه ديال التعامل ديالك وكيفاش كتكون في الحياه الشخصيه وفي الحياه ديالك. ما غاديش نكثر عليكم بزاف، شكرا بزاف لكم. كان عندي بزاف ما نقول ولكن الوقت ما كيسمحش. شكرا بزاف ديال لي برومو، شكرا بزاف لي سي جي طونجي، شكرا بزاف لي بروف الاداره، شكرا بزاف وي شكرا بزاف ديال الناس بلا ما نبقى نسمي واحد اللي غادي ننسى. شكرا بزاف لكم.